ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسم الله، توكلت على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. صحة فطوركم، شراكم، إن شاء الله تكونوا كامل بخير. حبيت اول حاجة نرحب بالمشتركات الجدد والمشتركين الجدد تاعي، نقول لهم اهلا وسهلا بكم، نورتوا قناتي، وان شاء الله تعجبكم، وان شاء الله تبارطاجيوها مع الناس كامل اللي تعرفوهم. voilà، في هذا الفيديو حبيت نشارك معكم، شوفوا درت هذو البيتزا roulée وخبيزات، كما حنا نقولوا خبزات mini baguette ولا mini burger ولا هكذا. voilà، حبيت نشاركهم معكم بما انهم عجبوني وجوني خفاف وعاودتهم chaque fois في الدار، حبيت نشاركهم معكم. شوفوا، اول حاجة سمو بسم الله، نحطوا الاناء نتاعنا اللي راح نحطوه اللي نعجنو فيه، نديرو كاس حليب، كاس ماء عادي، ماهمش دافيين ولا سخونين، عادي، كاس حليب وكاس ماء، زوج مغارف سكر، الملح حسب الحاجة، وصفار بيضاء، وزوج مغارف خميره كما راكم تشوفوا. voilà، ونخلط ب la fouet، ومن بعد نخلوها شوية شوية باك تهز ديك الخميره نتاعها، وبعد نحطوا الفرينة ونلموا la pâte نتاعنا. شوفوا هذه الميني بيتزا من احسن les pâtes واحسن les pâtes salées اللي درتهم في هذا رمضان. voilà، حبيت نشاركهم معاكم. سمحوا لي على الصوت، مريضة هكذا وقريب، بما انه الجو نهار سخون نهار بارد، كل نهار كيفاه، الله المستعان. شوفوا، normalement مانيش قادرة نسجل ومانيش قادرة نحط حتى فيديو، mais كي عجبوني هذو les pâtes، هذو les salées، وشفتهم خفاف وال goût تاعهم بنين ما شاء الله، حبيت نشاركهم معكم، قلت ولا غير نشاركهم معاهم، الله المستعان. voilà، نلمد la pâte نتاعي كيما راكم تشوفوا ونحطوها تريح. قولوا لي نتوما واش راكم ديروا، واش راكم طيبوا، كش من جديد، وين عدتوا في المصحف، كش ما وحده ختمت الختمة الاولى ولا الختمة الثانية، قولوا لي. الله المستعان. شوفوا نستثمروا هذو الايامات هذو. عفوا، ونسيت نص كاس زيت، voilà هذه نسيتو نص كاس زيت. voilà، كيما قلت لكم نستثمروا هذو الايامات اللي باقية من شهر الفضيل، نستغلوها كل دقيقة وكل ثانية نستغلوها، نستغفروا وندعوا رب العالمين. شوفوا نحطوا liste، normalement كنا وجدناهم قبل رمضان، نحطوا liste تاع الادعية، نستغلوا الاوقات اللي تستجاب فيهم الدعاء، وقت الافطار وقبل الفجر وحنا صايمين نهار كامل نستغفروا. شوفوا اي حاجة تتقبل في هذا الشهر الفضيل نديروها، صلاة، استغفار، تسبيح، تكبير، أدعية. شوفوا الأدعية، عفوا، الأدعية ما تبخلوش، ادعوا للأموات، للأحياء، لأهلنا وأطفالنا وأبنائنا وأمهاتنا في غزة، ادعوا لولادنا لبناتنا بالسترة، بالفرج، اللي في قلبه حاجة ان شاء الله ربي يعطيها له يا رب العالمين. voilà، نرجعوا للبيتزا roulée تاعنا. شوفوا كنت قطعت الطماطيش un petit carré، كنت قطعت الفلفل ثاني، كنت حطيت ال maïs، حطيت ال fromage رابيتو، حطيت زيتون خضر قطعته، وال viande hachée ثاني طيبته شوي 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 برك. ومن بعد ما ريحت la pâte نتاعنا ووجدنا كلش، حطيت وجدت حتى البلاطو نتاعي، درت فيه ورق الزبدة، عفوا. كنت جبت la pâte نتاعي هنايا كما راكم تشوفوا، بعد ما سقمتها ودلكتها دلكه زينة الله الله، حطيتها ومن بعد قرصتها. شوفوا قبل ما نقرصها نحي ندير كويرات خبزات، voilà كما راكم تشوفوا بهذا الشكل، خبزات صغيرونين هكذا، ونخليهم يخمروا، نحطهم à côté في بلاطو تاعهم، نريقلهم ونستيكيهم سقم ونحطهم يخمروا. ومن بعد نجيب la pâte اللي قعدت لي نديرها بيتزا roulée. شوفوا من احسن، شوفوا ما نقدرش نوصفها لكم حتى تسيوها نتوما وتذوقوها وتخلوا لي رايكم. خير من جاتهم انا في داري هنا، جاتهم خير من les mini pizzas وخير من البيتزا وخير من les pâtes كامل. voilà، كنت قرصت la pâte نتاعي هذه واحد 1 سنتيم ولا 1 سنتيم ولا 2 سنتيم هكذا برك. ومن بعد نجيب طوماطيش تاعي اللي قطعتها petits carrés، نحطها هكذا كيما راكم تشوفوا، ونجيب الفلفل voilà كيما راكم تشوفوا، نجيب الفلفل ثاني voilà، نجيب الفلفل نحطو ثاني فوقها. بعد ما نحط الطماطيش نحط الفلفل، نحط زيتون الأكحل، زيتون الأخضر، نحط السكالوب ونكرفج فرماج. هنايا في هذه ما درتش maïs، بنتي ما تحبش maïs، اسيل ما تحبش maïs. voilà كيما راكم تشوفوا هنايا، تجي خفيفة وزاكيه. هذه la pâte، هذه العجينة هذه درت لي واحد 16 حبه. والله كي ندير les pâtes يقعدوا حتى الغدوه هكذا. في هذه والله ما قعدت، في الليل خلصت كلش، على بها حبيت نشاركها معكم. هذه هي. شوفوا من بعد نحط لها الفرماج كما كنتو تشوفوا، الفرماج كنت رابيتو، نحط لها الفرماج ومن بعد نروليها. voilà كي نروليها دوك تشوفوا كيفاش ندير لها. Déjà شوفوا، déjà انا بدينا كما قلت لكم الفيديو اللي فات، déjà بدينا نليكيديو، بدينا نعاودو في الماكله، بدينا نتعبوا. انا واحدة من الناس déjà تعبانة تعبانة تاع الصح، كيما قلت لكم، والله ربي يغفر لنا انه منش عاطين حق رب العالمين سبحانه وتعالى كما عاطين الكوزينة نهار كامل وانا في الكوزينه. ربي يجعلها في ميزان حسناتنا ويتقبل الدعاء ويتقبل الصلاة. راها يعني رب العالمين راه شايف واش كاين في قلوبنا، الله المستعان. شوفوا بعد ما هنايا بعد ما روليتها نلصقها في بعضها المرة اللي خلص مليح، ومن بعد نروليها، ومن بعد نجيب نقطعها هكذا كما راكم تشوفوا. او الفيديو جاني عوج ما عرف ليه، اسيل كانت تتصور سبحان الله. voilà كنت هنايا، ومن بعد نجيبها نحطها نبلاطيها مليح ونحطها في البلاطو نتاعي. شوفوا شوفوا يما خيتي، تبل تبل، احسن من البيتزا عادية، وما طيبين ni sauce tomate ni حتى حاجه، ديري كلش خضر، à part ال viande hachée ولا حاجة هكذا. voilà من بعد ما تحطيها في البلاطو نتاعك، تبلاطيها هكذا شوية بايديك، ومن بعد تجيبي تدهنيها بالبيض. هذاك البيض ديري له صفار بيض، ديري له شوية ولا بيضة كاملة كيما تحبوا، ديروا له شوية ملح، ومن بعد تدهني البيتزا نتاعك ولا الخبيزات نتاعك وتخليها شوية برك تريح، من بعد تحطيها في البلاطو تاعك. شوفوا هذو الخبيزات نتاعي بسم الله ما شاء الله كيفاش جاو. هنايا ندهنوهم هنا اسيل ولينا معايا، ندهنوهم بالبيض ونديرهم جلجلانيه ونخلوهم يخمروا شوية كما راكم تشوفوا، ومن بعدها يطيبوا سينوج وحبه حلاوة. شوفوا شوفوا هنايا، شوف الفيديو عوج، معليش تلحق، المهم تلحق الفكرة. voilà هنا في ال four تاعي دوك يبداو يخمروا يخمروا بسم الله ما شاء الله، يجوا يهبلوا. هذه هي شوفوا بسم الله ما شاء الله، شهيتكم في الجنة. إن شاء الله انتم مثلا هينوا دوك واحدة فيكم غدوة، أكيد يلحق غدوة نحط إن شاء الله بإذن الله الصباح كل وحدة شافت الفيديو تنوض تخدم هذو les pâtes، هذو les mini البيتزا roulée هذه، وتخلي لي في تعليقات كيفاش جاتها باذن الله تعالى. voilà كيما راكم تشوفوا هنايا هذا البيتزا roulée نتاعي، وشوفوا الخبيزات نتاعي بسم الله ما شاء الله. شوفوا بعد ما خمروا كيفاش جاو، لا حول ولا قوة إلا بالله، جاو بسم الله ما شاء الله روعة، والخفة والبنة كما تحبوا. كاين حتى كما اليوم عاودتهم، المرة الجاية إن شاء الله نشارك معكم بريوش يهبل فرسيتو بالشوكولا، ودرت له هني حطيت les stories في الانستغرام وفيسبوك، درت له حتى بلا اكتشفوا عليه المعجون تاع الليمون اللي درتو المرة اللي فاتت. شوفوا شوفوا كيفاش جاو، تقدروا ديروهم حتى همبرجر ولا خبز هكذا. شوفوا كيفاش خفيف بسم الله ما شاء الله. درت له حتى الشوفان ودرت له البذور هذوك تاع الزريعه هذوك. شوفوا البيتزا تاعي كيفاش جات، شوفوا اللون تاعها كيفاش جا والشكل تاعها. بطبيعة الحال ناكل احنا العين تاكل قبل الفم. voilà وهنايا حبيت نشارك معكم المخيطو. كاين بزاف، شوفوا في les stories نتاعي المخيطو كيفاش تبدل la couleur تاعو كيفاش جا. voilà حبيت نشارككم معكم. كنت كيما راكم تشوفوا موجده قارص دايرة فيه نعناع ودايرته في congélateur، طميتو ذاب، اللي ما عندوش اكيد هو فصل تاع ليمون، ليمون ونعناع. voilà كما راكم تشوفوا هنايا وميها، ونديروهم في ال blender هذا ونخلطوهم شوية سكر قبل ما نديرو السكر. voilà نخلطوهم مليح، نرحوهم مليح مليح مليح. Voilà، كيما راكم تشوفوا هنايا جا واحد ال goût يهبل. هكذا انا هذا رمضان كامل ندير غير العصائر الطبيعية اللي راني مديتها في congélateur، والله كي يكون عندي حتى كان تكون كاين تشينا ولا قارص نخدم عادي. Voilà، هذا المخيط نتاعي. شوفوا، بعد ما رحيتو نصفوه في الصفايه، نحو الحوايج هذوك الخشان، هذوك كاين يكونوا كاينين دوك تاع النعناع الخشان. دوك تشوفوا كيفاه نصفوه، بعد نعاودو بعد ما نغسل، شوفوا كيفاه هادو نحو يقعدوا في الصفايه، نعاود نغسل الطاس تاعي تاع ال blender ونحطو فيه ونحط له السكر ونحط ونوجد في القرعة اللي راح ندير فيها. دوك تشوفوا هذا l'arôme تاع ال chewing-gum تاع فريدوم، voilà، حارة on dirait نعناع. Voilà، شوفوا la couleur تاعها، هذا هو اللي بدلت لي la couleur تاع الموخيطو نتاعي. ومن بعد ما رجعته في ال blender ورحيته مع السكر، نحطه هنايا في القرعة نتاعي. شوفوا المخيط نتاعي كيفاش جا. شهيتكم في الجنه. ان شاء الله اي وحده حبت demander ت هاني درتو لها، ان شاء الله تسيو نتوما ثاني وديروه. كما شفتوا ساهل ما يدي والو. وهذا السر تاع la couleur هو l'arôme تاع ال chewing-gum هذه تاع الفريدون هذه مع شوية نعناع. شوفوا، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، ال goût تاعو يهبل والمنظر تاعو يهبل. كما قلت لكم، باذن الله غدوه يهبط الفيديو تشوفوه نتوما ثاني. سيو ال mini pizza، البيتزا roulée، سيو المخيط هذا. المرة الجاية نشارك معكم عصير يهبل باذن الله تعالى. Voilà، هنايا normalement كنت قريب نكمل الفيديو، راح نشارك معكم واحد الفيديو هنايا. شوفوا، حبيت نشاركه معكم هنايا عند ماما والقطه نتاعها، الحيوان اللي حبيت نشارك معكم، الحيوانات اللطيفة هذه، ماما والقط. هنا تصلي، كل ما تصلي، شوفوا، راحت للصالون الحاجة، راحت جات لل hall الحاجة، دائما هكذا راح معاها هذا القط نتاعها. Voilà، وهنايا ربي يحفظ ميمتي، ربي يحفظ ميمات الأمهات المسلمين كامل يا ربي. وهنايا كنت قربت للنهاية تاع الفيديو، نقول لكم أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. انتظروني في الفيديو القادم إن كان في العمر بقية بإذن الله. تهلاو في روحكم، صحة سحوركم وصحة فطوركم، bye bye.